السلام عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بأحبائنا في قناتكم مبليني. الفيديو تاع اليوم راح نعرض عليكم صالون من بين مجموعة صالونات مبليني. اسم الصالون سميناه صالون مبليني، صالون 5 places، la couleur اللي تحبوها تخدموا حسب المقاييس تاعكم، كما يقدر يكون 5 places، 6 places ou bien 7 places، كيما عندكم حرية اختيار تخدموه صالون L. Le salon مبليني en 5 places فيه قطعتين، القطعة الاولى 3 places double accoudoirs فيها 2 متر 20، والقطعه الثانية 2 places avec 2 accoudoirs فيها 1 متر 460. Le salon مبليني هذا مخدوم les pieds تاعو بخشب le hêtre، كيما راكم تلاحظوا مرفوده على الارض، pieds مرفوده على الارض بخشب le hêtre، la couleur marron، وتختلف هذا اللون يختلف حسب le tissu. الا كان هذا ال tissu في la couleur grise، هنا les pieds يكونوا في la couleur noire، la couleur blanche، وعندكم حرية الاختيار فيها. الخدمة تاعو من الداخل مخدوم en bois rouge، la densité تاعو la densité 30، soit l'assise تاعو ب la densité 30 ولا le dos تاعو راهو كيف كيف ب la densité 30. يجوا معاه اربعة les jetés، la couleur تاعهم كيما راكم تلاحظوا. Voilà التفصال تاع le salon تاعو capitonné، بسم الله ما شاء الله، avec des boutons. الا كان le salon في ال gris، les boutons في ال gris، ainsi de suite. هذا un zoom بالنسبة لل deux places تاعو. ندير لكم احبائنا في les 3 places تاعو، راح تشوفوا حاجة جديدة اليوم في مبليني، راح تشوفوا الخلفية تاع الصالون تاعكم في les 3 places تاعو. Généralement في les magasins de meubles، من خلال les lives تاعنا او les vidéos تاعنا، تلاحظوا la façade برك تاع le salon، ما تشوفوش le derrière. تفضل معايا من فضلك اخي الزبون الكريم ولا المشاهد الكريم ي découvrir معنا le derrière تاع le salon مبليني اللي فيه 5 places ولا 6 places ولا 7 places. Voilà le derrière تاعو احبائنا، عندكم l'accoudoir، الخدمة تاعو التفصيل تاعو ما شاء الله. Le dos اللي فيه 3 places، الخدمة تاعو يتبان لكم الله يبارك، خدمة bien finie، même le pied، les pieds بال hêtre مسبوغ في le derrière تاع le salon. هذا le salon مبليني 5 places يجي معاه un pouf، un cadeau m'ajouté من عند مبليني. Voilà le pouf اللي يجي معاه، الخدمة تاعو les pieds تاعو كامل بال hêtre، راكم تلاحظوا كامل بال hêtre، و l'assise تاعو كيف كيف ب la densité 30. كاين زبائن ي préfère يدو الصالون هكذا 5 places plus le pouf، يعتبروه صالون مبليني 6 places. السعر تاع الصالون مبليني 5 places مع البوف هذه 9 ملايين و400، واصل عندكم حتى للدار avec le choix de couleurs. في نهاية الفيديو احبائنا، فضلا منكم ليس امرا، شاركونا بالقناة. اللي راهو intéressé par le salon مبليني avec les couleurs différentes، ابعثوا لنا فايبر، واتساب، ماسنجر، ايمو 06 62 29 96 58، نبعثوا لكم اكثر من 40 صوره تاع le salon مبليني. احتراماتنا، السلام عليكم ورحمة الله.